السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. لطالما كان الوصول إلى رحلات جوية أسرع بمقابل مادي أقل حلما للجميع، خاصة في ثمانينيات القرن الماضي حين ظهرت طائرة كونكورد التي بدت وكأنها ستهيمن على الطيران في القرن المقبل. في ذلك الوقت كانت الرحلة ما بين نيويورك ولندن تستغرق 7 ساعات، أما مع طائرة كونكورد فإنها تستغرق 3 ساعات ونصف فقط. لكن تلك الطائرة واجهت العديد من المشاكل، من بينها الوقود الباهظ إضافة إلى مدى الطيران القصير، كما كان محركها صاخبا للغاية وهو ما يزعج المسافرين. إضافة إلى ذلك فقد أكد العديد من الباحثين أن الطائرة تطلق الكثير من الغازات السامة في الغلاف الجوي، وبذلك تم التخلي عن المشروع. لكن ماذا لو أخبرناكم أن طائرة أخرى سريعة ستكون موجودة قريبا؟ إنها طائرة تسلا ذات الإقلاع العمودي والتي من المنتظر أن تخترق حاجز الصوت. إنها الطائرة التي يحلم إيلون ماسك ببنائها منذ سنوات، والتي تعتمد كليا على الطاقة الكهربائية. لو نجح هذا المشروع فإن مفهوم الرحلات الجوية سيتغير بالكامل. في هذه الحلقة سوف نعرض لكم الكثير من المعلومات المشوقة حول طائرة تسلا الكهربائية النفاثة ذات الإقلاع العمودي. لننطلق. لقد رأينا كيف تسارع العالم في الانتقال نحو السيارات الكهربائية، فهي أسرع وأسهل في الصيانة ومحركاتها أرخص. لكن بالنسبة للطائرات فإن الانتقال إلى المحركات الكهربائية لم يبدأ لغاية الآن، ذلك بسبب مشكلة الطاقة وكثافتها داخل البطاريات الحالية. البطاريات اليوم غير قادرة على توفير الطاقة الكافية لرحلات الطائرات، لكن شركة تسلا تستعد لإطلاق بطاريات جديدة ذات كثافة أعلى بكثير من كثافة بطاريات آيون الليثيوم العادية. يقول خبراء شركة تسلا إن البطارية الجديدة ستكون بكثافة 400 واط ساعة لكل كيلوغرام. تلك البطارية ستكون نقطة التحول في مجال الطيران، فهي قادرة على توفير الطاقة اللازمة للطيران لمسافات طويلة. كما أن طائرة تسلا ستكون ذات إقلاع عمودي، وهي التكنولوجيا المستخدمة اليوم في الكثير من الطائرات العسكرية، وهي مفيدة لأنها تجعل الطائرة تستغني عن المدارج والمساحات الكبيرة اللازمة لعملية الإقلاع والهبوط. ومن أجل الحصول على إقلاع قوي فإن ذلك يحتاج بطارية بكثافة 400 واط لكل كيلوغرام، بشرط أن تكون السعة الإجمالية للبطارية كافية لتوفير الكهرباء التي تكفي الطائرة أثناء رحلتها. ذلك ما يراه إيلون ماسك بخصوص مشروع الطائرة الكهربائية النفاثة. كما يرى إيلون بأن هذا المشروع يمكن أن يتحقق على أرض الواقع بعد حوالي 4 سنوات كأقل تقدير. إضافة إلى ذلك فإن إيلون يملك بالفعل تصميما أوليا لهيكل الطائرة النفاثة المستقبلية، وذلك ما صرح به خلال أحد اللقاءات الإذاعية، حيث قال إيلون ماسك بأنه تحدث حول هذا الموضوع مع بعض من أصدقائه، وأن كل شيء يسير على ما يرام ولديه الكثير من الطموح، حتى إن التصميم الأولي للطائرة جاهز، وسيكون من المذهل رؤية طائرة نفاثة ذات إقلاع عمودي تعتمد على الطاقة الكهربائية بالكامل. كما ذكرنا في بداية الحلقة فإن مشروع طائرة كونكورد قد تم التخلي عنه ل3 أسباب رئيسية: التكلفة الباهظة للوقود، صوت المحرك، والتلوث الجوي. أما طائرة تسلا فقد وجدت حلا لكل هذه المشاكل. الكهرباء أرخص بكثير من الوقود، وفي أسوأ الأحوال ستكون تكلفة تشغيل الطائرة النفاثة مثل تكلفة تشغيل الطائرات العادية بالوقود. إضافة إلى ذلك فإن المحركات الكهربائية هادئة للغاية، لدرجة أن شركة تسلا تزود سياراتها الكهربائية بأصوات افتراضية لإعطاء السائقين متعة أكبر أثناء قيادة السيارة. بعض السائقين يحبون سماع صوت المحرك، لكن المسافرين على متن رحلة جوية لن يحتاجوا حتى إلى الأصوات الافتراضية. سيكون من الرائع السفر على متن طائرة لا تصدر أي صوت. إضافة إلى كل ذلك فإن المحركات الكهربائية لن تلوث الجو. كلها عوامل ستجعل من طائرة تسلا الأفضل على الإطلاق. عندما نتحدث عن الطائرة التي تعمل بالوقود فإنه كلما زاد ارتفاع الطائرة كلما نقصت كفاءة المحرك. لكن بالنسبة للطائرات الكهربائية فإن الارتفاع يزيد من الكفاءة. ذلك ما تحدث عنه إيلون ماسك في لقاء تلفزيوني بقوله إن الطائرات الكهربائية النفاثة ستكون مثالية، فهناك الكثير من الأسباب التي تجعلها كذلك، من بينها ارتفاع الطيران. الطائرات الكهربائية ستكون فعالة أكثر كلما ارتفعت عن الأرض، عكس الطائرات التي تعمل عن طريق حرق الوقود، فهي تقدم أداء سيئا على ارتفاع كبير. الطائرات التي تعمل بالوقود تحتاج كمية معينة من الهواء، ولذلك يجب دائما اختيار الارتفاع المناسب.
أما بالنسبة للمحركات الكهربائية فالارتفاع غير مهم. هذه الطائرة لا تحتاج للهواء لحرق الوقود. الطائرة الكهربائية يقول إيلون ماسك ستقدم أداء عاليا. بما أن الطائرات الكهربائية لا تتأثر بالارتفاع فإن ذلك سيجعلها قادرة على الوصول إلى سرعات لا يمكن أن نتخيلها، حيث إن مقاومة الهواء ستكون أقل، وذلك ما أكده إيلون ماسك حتى عند حديثه عن مشروع القطار فائق السرعة، حيث يرى أنه من أجل زيادة سرعة أي مركبة سواء كانت طائرة أو سيارة أو قطارا فإن المهندسين يجب عليهم الاهتمام بمقاومة الهواء وتقليلها قدر الإمكان. وهو نفس المبدأ الذي يسعى إيلون ماسك إلى تطبيقه في مشروع القطار الذي من المنتظر أن يتحرك داخل نفق مفرغ تماما من الهواء. من المنتظر أن تشكل هذه الميزة إضافة قوية للطائرات الكهربائية، حيث سيكون بإمكانها الطيران لمسافات طويلة على ارتفاع كبير، وهو ما يكسبها سرعة أكبر أثناء الرحلات الجوية. تقدير السرعة التي يمكن أن تصل إليها طائرة تسلا أمر صعب حاليا، لكن شركة رولز رويس كانت تتطلع سابقا لتصنيع طائرة كهربائية، وقد وصلت سرعتها بالتقريب إلى 480 كيلومترا في الساعة، لكن تسلا بفضل بطاريتها الجديدة ستحطم هذا الرقم بكل سهولة. الجدير بالذكر هو أنه كلما ظهرت تقنية جديدة في العالم فإن الشركات التي كانت تسيطر على ذلك المجال تجد نفسها أمام خيارين: إما أن تتبع التقنية الجديدة أو أن تلتزم بعملها التقليدي الذي تقوم به منذ سنوات. في الغالب تتبع الشركات الكبيرة المسار الثاني، وهو ما يدفعها بسرعة نحو نهايتها، كما حصل مع شركة نوكيا. وما يحدث مع الطائرات اليوم يخبرنا بأن شركتي بوينغ وإيرباص ستشهدان نهايتهما قريبا إذا لم تتبع التقنيات الجديدة. ويرى إيلون ماسك بأن الشركتين تركزان كثيرا على تطوير طائراتهما، لكنهما تطوران التصاميم دون إجراء تغيير جذري يمس المصدر الطاقوي للطائرات. وحين ينطلق عصر الطائرات الكهربائية ستجد الشركتان نفسيهما في موقف محرج أمام طائرات لا تستهلك الوقود ولا تصدر أي ضوضاء، وتحافظ أيضا على الغلاف الجوي. شاركونا برأيكم، هل تعتقدون أن تسلا ستقود شركات صناعة الطائرات التقليدية نحو الهاوية، أم أن تلك الشركات سترضخ للواقع وتقوم بالاعتماد على المحركات الكهربائية في المستقبل؟